السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، وكذلك هناك إخوة لديهم طرح للتساؤل المهم: هل ممكن لنا أن ندخل بطريقة غير قانونية؟ إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا نبدأ بالتساؤل المهم عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية: هل ننصح بها بنعم أم لا؟ هذا بالطبع تساؤل مطروح. هنا سوف نجيب بالواضح بنعم، ننصح بالهجرة إلى الولايات المتحدة، لأنه تظل أمريكا من بين البلدان التي تستقطب كما هائلا مهما من المهاجرين مختلف الجنسيات من بلدان مختلفة، لأنها لديها المساحة والاقتصاد المهم الذي ممكن أن يستقبل في كل سنة عددا كبيرا من المهاجرين. فما بالكم بالأشخاص والمهاجرين الغير الشرعيين الذين يدخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ وسوف نقسمهم إلى قسمان: قسم دخل عن طريق فيزا لغير الهجرة، وسبق أننا وضحنا من ضمن الفيز لغير الهجرة مثلا سياحة، زيارة، إلى غير ذلك. وبالطبع هؤلاء الذين تحصلوا على فيزا لغير الهجرة ظلوا ماكثين مقيمين بدون أوراق بالولايات المتحدة الأمريكية. كذلك المهاجرين الذين هم يحسبوا على الهجرة الغير الشرعية، بالطبع هؤلاء غير مخول لهم البقاء بأمريكا، لأنهم لا يقيمون إقامة قانونية وليس لديهم الأوراق التي تثبت الإقامة الدائمة. وبالطبع الإقامة الدائمة تعنى بتوفر هذا الشخص على الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. ولكي نؤكد بأن عدد هؤلاء الأشخاص الغير المقيمين بشكل قانوني هو عدد كبير لا يستهان به بالولايات المتحدة. ورغم هذا أي هؤلاء يشتغلون من طرف مشغلين بأمريكا، ولكن ليس لديهم الحرية الكاملة في العمل بأريحية كالمهاجر القانوني. وللتأكيد ممكن في أي وقت يلقى القبض على هؤلاء الأشخاص في ظروف عصيبة، أي أنه ممكن للسلطات الأمريكية، ونؤكد على الشرطة التي تسأل في بعض الأحيان في حالة شك في شخص، سواء راكب في المواصلات أو سيارة أو يمشي على رجليه، عن الأوراق التي تثبت إقامته بأمريكا. بالطبع هنا في حالة أنه سقط هذا الشخص في يد الشرطة ولم يدلي بالإقامة الدائمة أي الجرين كارد، بالطبع هو مهاجر غير شرعي غير قانوني. سوف يستدعي هذا الأمر من الشرطة أن تلح بالطبع على القبض عليه بدون نقاش، وممكن أنه يحال على المرحلة العصيبة وهي المحكمة لأجل الترحيل المباشر. وهذا يحق للسلطات الأمريكية، لأنها لا تتساهل مع المهاجر الغير القانوني والذي يقيم بصفة عشوائية بدون إقامة قانونية، وتتمثل بالمهاجر الذي لديه جرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. ورغم هذه الظروف المعاشة بأمريكا للأشخاص الغير المقيمين قانونيين، فممكن لهم العيش بأمريكا، ولكن وضعهم يغاير المهاجر القانوني. بالطبع ليس هناك من أريحية في العمل أو في التنقل من مكان لآخر. أشياء وأشياء يعيشها الشخص الغير المقيم قانوني فوق الطاقة. وننصح كل من هو يفكر أن يهاجر إلى أمريكا، فهنا ننصح بالطريق السوي، لأنه بالنسبة للمهاجر القانوني عنده كل الصلاحية في تدبير شؤونه المختلفة لتحسين وضعه في العمل بأريحية، التنقل في أحسن الأحوال من ولاية لأخرى،
ومن مدينة لأخرى، التحرك بأريحية سواء في المواصلات أو راكب في سيارته. إذن هذه الأمور هي مستلزمات العيش اليومية والمستقبلية، واللائحة طويلة في كل ما يتعلق بالعيش الكريم الذي يتمتع به المهاجر القانوني داخل الولايات المتحدة، عكس الأشخاص الذين لديهم تأشيرات مؤقتة ويخرقون قانونها بالمكوث الغير القانوني، والمفروض عليهم العودة لبلدهم الأم. وهؤلاء بالطبع أصبحوا غير مرغوب فيهم في أمريكا، رغم أنهم ماكثين وخرقوا المدة المحددة في الفيزا. وعندما سوف تتمكن السلطات الأمريكية منهم، سيتم الحكم عليهم بالترحيل الفوري لبلدانهم، إلا من كان يختبئ من مكان لآخر ويشتغل وهو تحت ضغط، وهذا بالطبع عائد لخرقه لقانون هذه الفيزا التي تحصل عليها ودخل بها إلى أمريكا. وتعتبر هذه الفيزا بالطبع لغير الهجرة، سواء كانت زيارة أو سياحة إلى غير ذلك من فيز لغير الهجرة. وبالطبع هذه الفيزا تعتبر مؤقتة، والإقامة كذلك هي مؤقتة، وهذا سوف يسبب للخارق لهذا القانون المتعلق بهذه الفيزا مشكلا مستقبلا، ويتجلى في عدم التقديم على فيزا أخرى كيفما كانت. هذا بالطبع إذا أراد الدخول مرة أخرى إلى الولايات المتحدة، وهذا الذي نحذر منه الأشخاص الذين يخرقون قانون فيزا محددة مؤقتة. وتعتبر بالطبع هذه الفيزا هي لغير الهجرة، ورغم أن هذا الشخص سوف نجده مستقبلا عند عودته إلى بلده وترحيله إلى بلده يبادر عند ترحيله من أمريكا للتقديم على أيتها فيزا للدخول إلى أمريكا. هنا نؤكد لا يسمح له بالتقديم عليها من جديد، لأنه أصبح اسمه معروفا، وقد سبق أنه خرق فيزا دخول إلى أمريكا لغير الهجرة، ولا يمتثل للأمور المهمة التي تتعلق بالفيزا المؤقتة التي قد حصل عليها سابقا. وننصح بعدم الرضوخ للأشياء السلبية الغير القانونية التي تداعياتها على مستقبل الدخول إلى أمريكا بالطبع هنا سوف لا تخدم هذا الشخص الذي هو مقدم عليها من جديد أيتها فيزا كيفما كان نوعها. وكذلك الأشخاص الذين يفكرون في الهجرة عبر الحدود المكسيكية الأمريكية لا ننصح بهذا، لأنه إذا ألقي عليكم القبض سواء من طرف حرس الحدود الأمريكي أو مثلا داخل الولايات المتحدة الأمريكية، نفرض مثلا أنكم دخلتم عبر الحدود من المكسيك إلى الولايات المتحدة، فاعلموا بأن هناك سلطات أمريكية لا تتساهل مع كل من هو مهاجر غير قانوني دخل بصفة عشوائية إلى أراضيها. والقانون الذي سوف يحكم على هكذا حالات، أي مهاجر دخل غير قانوني، سوف يحكم عليه بالترحيل، ولا يمكن له الدخول إلى أمريكا مرة أخرى، سواء قدم على فيزا للدخول هجرة أو لغير الهجرة، لا يسمح له مرة أخرى بالدخول إلى أمريكا. وننصح بعدم المغامرة في الدخول إلى أمريكا عبر الحدود المكسيكية الأمريكية، لأنه ممكن أن تفقدوا أرواحكم وتندموا يوم لا ينفع الندم، لأنه تعتبر خطوة خطيرة. والخطورة تتجلى بأنه بالطبع هذا الشخص سوف يضع نفسه في المحظور بالطبع، لأنه دخل بصفة غير قانونية إلى الولايات المتحدة الأمريكية، والسلطات الأمريكية لا تتساهل مع هذه الأشياء، وسوف نوضح لكم هذا. بالطبع كل مهاجر يريد الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل غير قانوني بالطبع سوف يغير
له هذا مسار حياته إلى السقوط في أشياء لا تحمد عقباها. فممكن الموت يعني عبر الحدود، وممكن السجن في حالة القبض عليه، سواء من طرف يعني حرس الحدود الأمريكي، أو عندما يدخل إلى الأراضي الأمريكية ممكن أنه يلقى عليه القبض من طرف يعني الشرطة. ولن تجدوا تساهلا معكم في كل حال من الأحوال. بالطبع القانون، الموضوع هو أنه هذا المهاجر كيفما كانت جنسيته، في حالة أنه دخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية بطريقة غير قانونية، أو مثلا خرق يعني تأشيرة بالولايات المتحدة، وهذه التأشيرة تعتبر لغير الهجرة مؤقتة، فيعتبر مهاجر غير قانوني. خرق قانون هجرة إلى الولايات المتحدة، خرق قانون تأشيرة مؤقتة، ولازم بالطبع هنا الحكم عليه بالترحيل على الفور، بدون نقاش، بدون أن تلبى له مطالبه، لأنه يعتبر مهاجر غير شرعي، غير مقبول، غير مرغوب فيه. واعلموا هذا، لا تتساهل معه السلطات الأمريكية، سواء عند الحدود، أو مثلا في حالة أن هذا الشخص دخل من المطار، مثلا زور أوراق أو زور جواز السفر. هنا هذه الحالات كلها غير مقبولة، وبالطبع هنا السلطات الأمريكية سوف تقوم يعني بترحيل هذا الشخص على الفور إلى بلده الأم. وممكن في حالة أنه كان يعني ماكثا لفترة من الزمن بالولايات المتحدة بدون أوراق ثبوتية، وفي حالة ألقي عليه القبض، بالطبع السلطات الأمريكية تقوم بعملها، وهو أنها تقوم بإحالة هذا الشخص على المحكمة، والمحكمة تقوم بالإجراءات الاستباقية، وهي الحكم بترحيل هذا الشخص الذي خرق قانون إقامة يعني بالولايات المتحدة، سواء دخل عن يعني طريق يعني الحدود يعني بصفة غير قانونية، أو مثلا بالمطار، أو أنه مكث لفترة من الزمن بتأشيرة مؤقتة ولم يحترمها. هنا سوف يتم ترحيل هذا الشخص إلى بلده الأم، بدون أنه يطالب بحق يعني بالإقامة بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع ممكن لهذا الشخص أن يقول في نفسه ممكن أنني أقوم بتكليف محامي لأجل الدفاع إلى غير ذلك. هنا ليس هناك من حق لهذا الشخص، لأنه خارق أصلا لقانون هجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، خارق لقانون تأشيرة محددة لم يحترمها ولم يعد لبلده الأم في الوقت المحدد في التأشيرة. إذن هذه الأشياء لا تخول لهذا الشخص أن يقوم يعني بإعادة النظر أو إلى غير ذلك. هنا الحكم وكامل الصلاحية يعود للمحكمة لكي تطبق القانون على هذا الشخص ويتم ترحيله إلى بلده الأم. بالطبع هذا كله بدون نقاش، لأنه ليس لديه من حق في مطالبة المحكمة أن تعيد النظر يعني في ملفه إلى غير ذلك. هذا لا ينظر إليه بعين الرحمة كما يقال، ولكن لأنه هو الذي وقع نفسه ومستقبله وحياته في المحظور، وبالطبع سوف يتم الحكم عليه بالترحيل. للخلاصة، ننصح بعدم الوقوع في هذه المتاهات التي لا تخدم مستقبل دخولكم إلى أمريكا بطريقة غير قانونية، وننصح بالدخول القانوني عبر يعني فيزا دخول بشكل مقبول ومحترم، وهذا بالطبع يخدم مستقبل إقامتكم بأمريكا، سواء عند الوصول وعند العودة إلى بلدكم الأم. في حالة مثلا قدمتم على فيزا لغير الهجرة، وبالطبع فيزا لغير الهجرة تدخل في فيزا سياحة، زيارة إلى غير ذلك، وهذه الفيز تعتبر مؤقتة ولازم احترامها وعند دخولكم إلى أمريكا للعودة في المدة المحددة التي تتعلق بهذه الفيزا. أما فيزا للهجرة فنهاجر بها، ولكن بشكل قانوني، نقدم عليها بشكل
يعني منظم، وإن شاء الله تخول لكم التمتع بحقوقكم مكتملة كمهاجرين قانونيين، وتتحصلوا على أوراقكم الثبوتية جرين كارد وسوشيال، وهذا يأتي موفقا ومنظما في حالة لديكم رؤية للدخول إلى أمريكا بطريقة منظمة محترمة خالية من كل أفكار سلبية تتعلق بالهجرة الغير الشرعية أو خرق فيزا مؤقتة داخل أمريكا. ولكم واسع النظر في هذه النقاط التي سردتها عليكم لكي تشتغلوا على نظام محترم تدخل به إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني. وهنا نؤكد على فيزا مؤقتة إذا تحصلتم عليها فعليكم احترامها، كذلك احترام الدخول عن طريق فيزا للهجرة القانونية، كذلك هذا سوف يخول لكم بالطبع الحصول على أوراقكم الرسمية بشكل قانوني، عكس إذا فكرتم بالدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بطريقة غير قانونية، سواء تزوير يعني أوراق، أو مثلا تدخلون عبر الحدود بطريقة يعني غير قانونية. بالطبع هنا سوف تضعوا أنفسكم في المحظور، واعلموا بأنه الولايات المتحدة الأمريكية لا تتساهل مع هذه الأشياء، وسوف تجد أشياء لا تحمد عقباها مستقبلا، ممكن السجن، الترحيل، وكذلك لا يخول لكم قانون يعني سواء فيزا لغير الهجرة أو فيزا لغير الهجرة أن تقدموا عليها من جديد للدخول إلى أمريكا. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.